بالاساس في منطقة الشمال. بهاي السنة ليش المميز فيها انه شبكة الزهراء كانت مشروع مشترك مع مشروع حبرام شتيفت او مجتمع تشاركي من قبل شتيل حيفا، وطبعا رافقنا درور ايتان اللي هو عمليا المستشار اللي رافقنا هاي السنة. اهلا وسهلا بالجميع، برحب جميع النساء. بعرفش اذا في كان حاجة، بما انه مش الكل تواجد كل السنة وكان في غياب وحضور غياب، اذا في حاجة كمان مرة لتعارف سريع. لا بفكر نفتتح بالاول ونكمل بعدين بتلخيص المشروع مع طبعا ظروف العمل. طبعا احنا هنا حكينا طاقم صغير، انا ووفاء وحنان ونجاح اللي هي كان طاقم كثير صغير، فرافقنا بشكل كتجربة ك pilot، رافقنا المنتدى النسائي البطوف، وكان في نجاح، كان كمان تدعيم للمنتدى. اليوم في عندنا مجموعة الرحلات اللي هي ناجحة، في بعرف انا بمنتدى نسائي البطوف اللي بيطلعوا كمان ست وهيب اللي عمليا اليوم هي بتركز هاي الفعاليات بالمنتدى. فانا مبسوطة كثير انكم موجودين هون وبتيجوا تحكوا لنا تحكوا للنساء التجربة اللي هن السنة، بس هن طبعا السنة اللي هي تكونت عن طريق المرافقة الشخصية من قبل وفاء وكمان من قبلي للمنتدى، واليوم هن عم بيشتغلوا وعندهم مجموعة نسائية اللي هي تقريبا 50 امراة اللي هن ثابتات اللي هن بيطلعوا بالمنتدى، وكمان في مجموعة الرحلات. بديش انا شو اسمه بدي بس هيك بدي ارجع على هاي السنة، السنة كان عندنا تقريبا 8 لقاءات، طبعا اللي خلال الصيف كان عندنا لقاءات اللي هي كانت عطله سوق وادخال التسويق عن طريق الانترنت. طبعا انوعدنا من قبل شتيل، وشتيل اليوم بما انه احنا ماضيين كمان ل3 سنوات مع حبرام شتيفت، بتامل انه يفوت كمان مرة للسنة الجاي كل موضوع التسويق، تسويق عن طريق الانترنت واستعمال الانترنت للمركزات. طبعا موجود عندي في الاهداف للسنة الجاي، مش لانه احنا بسنة المراة ما مرقناش. المرافقة المباشرة لجميع المركزات بسبب ضيق الطاقم صغير عندنا، كمان راح يكون الى السنة الجاي وراح ناخذ بعين الاعتبار. אבל נפגשנו כאן, אני חושב שאני חוזר כמעט את כל הפרצופים בהתחלה, ומה שאני רוצה לומר בקצרה זה שזה מאוד מעניין מה שקרה מהמפגש הראשון לכאן מבחינת המדינה. קרו הרבה דברים שאני חושב מדגישים את חשיבותם או את החשיבות של מנהיגות נשית. ואני לא מדבר על זה שלמשל בראש מפלגת העבודה עומדת כיום אישה, ואני לא מדבר על זה שאנחנו רואים יותר ויותר עסקים, בנקים וכן הלאה. בעיניי מה שממצה את המנהיגות הנשית זה דווקא המחאה החברתית בקיץ, שהתחילה משתי בחורות צעירות שנמאס להן. שנמאס להם, כגבר, אני יכול לומר, נמאס להם מזה שגברים מתעסקים בכל הדברים הגדולים, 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 אבל קוטג', בית, היה גם מחאה עם עגלות ותינוק, כל הסיפור הזה התחיל משתי נשים שנמאס להם. ואפרופו אינטרנט, פתחו קבוצה בפייסבוק, גם אני לא ידעתי מה זה פייסבוק לפני הקיץ, מאז קצת התעדכנתי, יצאו ואמרו, נמאס לנו ואנחנו רוצות לעשות מעשה. זה נראה לדעתי כרגע לאנשים מסוימים, ואולי נוח להם לראות את זה, שהמחאה הזאת נגמרה, אבל היא לא. היא פשוט בהתארגנות, והיא הולכת לצאת הרבה הרבה יותר חזק. نوصل لهي الأولويات الحقيقية كان الهدف إقامة هي الشبكة. الهدف الثاني من إقامة الشبكة كان تشكيل قوة، قوة بكل معنى الكلمة. اليوم لما احنا بتذكر لما قلنا بدنا تمثيل نسائي في لجنة المتابعة، في لجنة المتابعة ما كانش قضية توجه أطر قطرية فقط، كان في عملية ضغط محلي من كل الأطر المحلية إنها تضغط، لا احنا بدنا تمثيل. لما كان عندنا نظمنا المسيرة الأحوال الشخصية في الناصري، وكان تجمع أكثر من 2000 امرأة، كان كمان بجهود هاي الشبكة، هاي الشبكة اللي ممكن عن جد إنها تضغط وممكن إنها تفرض الأجندة تبعتها على الأجندة المحلية وعلى أجندة المؤسسات. اليوم صار في عندنا لاعب جديد، خلينا نسميه بالضبط هيك، لاعب جديد، إنه إحنا عم نبني شراكات مع السلطات المحلية، اللي بنشوف إنه كمان هاي قوة اللي من خلالها كمان ممكن نقوي النساء. فهاي كان بتمنى انه احنا عن جد بالطريق، او خلينا نقول بالاتجاه الصحيح لنحو تحقيق هاي الاهداف اللي حطيناها نصب عيوننا. كان في عندنا كمان رؤية مستقبلية، مضبوط في هاي الأهداف الآنية خلينا نقول، ولكن كمان في عندنا رؤية مستقبلية لكل قضية الشراكة للنساء في مراكز اتخاذ القرار، بدءا من تعديل القوانين. يعني يمكن اليوم أنا هيك جايبة خبر جديد للكل، يعني أول امبارح فقط، اليوم طبعا احنا قبل ما أحكي شو الخبر الجديد، إلنا أشهر عم نشتغل على تأسيس ائتلاف لدعم ولتمكين النساء من خوض الانتخابات السلطات المحلية لل 2012. عشان نقدر احنا ندعم هاي الخطوة كان لابد انه نشتغل على lobbying كثير كبير اللي هو نحو تعديل القانون، لانه القانون هذا القوة اللي احنا من خلاله ممكن عن جد نفرضها يعني على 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 المجتمع وعلى المؤسسات انه يكون في نساء. بدناش كوتا، ممكن نوافق على كوتا معينة، ولكن اذا ما كان في قانون اللي ممكن يحمي حقوق النساء لا يمكن انه احنا نتقدم كمان خطوة. ضغوطات احنا كمدراء اقسام شؤون اجتماعية في المجالس، فعلا احنا موجودين في ضغوطات. وفي بداية اللقاءات انا فعلا حسيت ضغوطات جدا، يعني نيجي نلاقي هذا النهار نصل، بس تحول لشيء كيف يعني بطل ضغط، صار شيء اللي انا بستنى فيه، اللي نيجي لانه اللقاء الحلو بين النساء. وكمان تعرفنا على نساء بقلب قرانا اللي هن كمان بدهم يعملوا تغيير، مش بس النساء اللي هن موجودين في اطار العلاج. يعني احنا كثير مقوقعين في النساء اللي بيصلوا اللي بدهن علاج عشان مشاكل اجتماعية معينة. اليوم في عندنا نساء اللي بدها تعمل تغيير تام، وهذا الشيء كثير انا بفخر فيه، وبفخر ان احنا بتواجد مرة بالشهر وان شاء الله.